once again. النهارده هنعمل مع بعض اللحمه المتشوحه بمكون واحد بس، فلفل يعني بهار واحد. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل لحمه معانا. هعمل طريقه هتبقى بسيطه جدا بمكونات بسيطه جدا يعني، وهتاخد نوع واحد بس من التوابل، وطعمها جميل وخفيفه وصحيه. من اهم مقاديرها، من المقادير بتاعتها، اللي هي نص كيلو لحمه وفلفل اسمر، ومعانا زيت، ومعانا حته لحمه سمين كده انا مقطعاها مكعبات صغيره. طبعا الناس اللي بتعمل دايت ملهاش دعوه بالطبق ده خالص، ما تحطوش نهائي، بتكتفي بالزيت وزبده. لكن انا هحط السمين ده، هسيبه يسيح في الحله، وبعد كده هحط سنه زيت صغيره، وبعد كده هبتدي احط اللحمه. تمام، زي ما انا قلت لكم، نص كيلو لحمه وفلفل اسمر وزيت وحته سمين لحمه يعني مقطعه مكعبات كده صغيره. يلا بينا نبتدي. طبعا الناس اللي بتعمل رجيم ودايت والحاجات من دي ملكوش دعوه بنهائي بالطبق ده، بس دي نوع من اللحمه سريع جدا، ما بياخدش وقت، سهل جدا، طعمه جميل. نعمله جنب مكرونه، رز ابيض، وجنبيه خضار سوتيه او حاجه، هيبقى حلو جدا. يلا بينا نبتدي. اول حاجه هنبتدي بيها اللي هي السمين، هنحطه في الحله. تمام بالشكل ده اهو، هحطه يسيحوا، وهسيبهم بقى لما يسيحوا وهرجع لكم. عايزه اقول لكم ان حته السمين دي بتدي طعم رائع، بتدي طعم جميل جدا، بس طبعا الناس بتوع الرجيم دول مالهمش دعوه بيها خالص يعني، بس هي حقيقي بتدي طعم جميل. بعد كده تاني حاجه هدخل بيها، خلاص كده حسيت لونها ذهبي، خلاص هنزل باللحمه بقى بالشكل ده. طبعا زي ما انتم شايفين كده، حطيت اللحمه كلها وعلى نار عاليه اعلى حاجه، وعماله اقلب فيها لان انا عايزه اللحمه تحمر وما يبقاش فيها حاجه كده باين ان هي حمرا. ماشي، على نار عاليه. طبعا انت ممكن تحط فيه نوع من انواع السمين اللي بيسيح بسرعه، وفي نوع من انواع سمين اللحمه اللي بياخد وقت وما بيسيحش قوي. يعني لو انت عندك اللي ما بيسيحش قوي، يفضل طبعا وتقطعيه مكعبات صغيره وتسيبيه لما يحمر يبقى لونه ذهبي كده زي ما انتم شايفين كده. خلاص سبتها اتحمرت خالص اهي. بالشكل ده. دلوقتي هنزل بقى بايه، معلقتين زيت كده. طبعا هتقولي نزلت بمعلقتين زيت ليه وانت حاطه سمين؟ هقول لكم علشان خاطر السمين لوحده بيمسك، فالزيت هيخليه ايه، يفصل، ما يبقاش ماسك لما تنزليه، ما يفضل سايح. ماشي. دلوقتي بقى هنزل، خلاص اتحمرت كويس، هنزل بايه، بكوبايه ميه مغليه. دلوقتي بقى هسيبها تغلي، وبعد ما تغلي اللحمه، قبل ما تغلي دلوقتي، استنوا كده وهي بتغلي. دلوقتي هحط رشه فلفل. حطيت رشه فلفل بقى، اقلبها كويس وهرجع لكم. طبعا انتوا ممكن تحطوا رشه الفلفل قبل ما تحطوا كوبايه الميه، بس انا نسيت وحطيتها متاخر شويه، بس هي تتحط قبل كوبايه الميه رشه الفلفل. دلوقتي بقى هغطي، خلاص هي غليت، اغطي عليها واوطي بقى واسيبها تستوي، وهرجع لكم بعد ما تستوي. هرجع لكم قبل ما تستوي بشويه عشان اوريكم ايه، ان انا هحط الملح. دلوقتي بقى هبتدي احط الملح، هحط الملح دلوقتي وبعدين ارجع لكم. اديني حطيت الملح، هقلب بقى الملح دوت، وبعدين اغطي عليها بقى واسيبها لغايه ما تنشف ميتها خالص.
وادي اللحمة بعد ما طلعناها بالشكل ده. طبعا انت لو لقيتوا المية ما كانتش نشفت في الاخر بتقوموا معلين النار.